السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير. راكم تشوفوا هذا النهار هذا le 7، اليوم 7 شهر 9. راكم تشوفوا الحدود كي راها دايرة، راها كتشوفوا كي العادة كنوريكم الواد راهم مهودين الماء.